السلام عليكم، مرحبا بكم كويزين دو ناويلا. اليوم عندنا غوسيت جديده اللي هي لي بانكيك او بانان. بون عملت لكم لي بانكيك نورمال، راهم ديجا في لاشين يوتيوب تاعي. اللي مازال ما شافتها نخلي لكم لو لين تاعها في لا بار دانفو تاع هاد لا فيديو. بون بور لا بات نحتاج زوج بنانات يكونوا كبار، ولا ما عندكمش تعملوا كيفي انا عملت، عندي صغار عملت زوج ونص. نحتاجو زوج بيضات، زوج معالق كبار تاع السكر، معلقه كبيره تاع الزيت، خماره واحده، كاس تاع لافارين وكاس تاع الحليب. الحليب انا مش معمره الكاس، من بعد دوك نزيد. نبداو بالبنان، نخلطوهم في الميكسور ولا بلاندر ولا سا ديبون. نجمو ميم بالفوي يقعدوا لكم هذوك لي مورسو هكذا تاع البنان، ميم هكذاك يجيو ملاح. زيدوا البيض، زيد لي زانغريديون، السكر، الزيت، نخلطهم مع بعض. ومن بعد كي نخلطهم هادو نزيد لافارين والخمارة. وابخي تخليهم يريحوا ابوبخي 30 مينوت، ومن بعد تبعوا معايا باش نمشي نعمل بور لا ديكوراسيون. بون بور لا ديكوراسيون باش نعمل دي بانان فلامبي. دونك جبت زوج بنانات نقصهم على 4، ومن بعد نزيد معلقة تاع السكر. انا عملت سكر روت، نجمو تعملوا سكر نورمال ابيض. ونحتاج معلقة كبيرة تاع الزبدة. بون نقطع لي بانان على 4، ومن بعد نسخن مقلة نعمل فيها الزبدة تذوب. كي تذوب لي الزبدة نخوي لي بانان، وكي شغل نقليوهم في لي دو كوتي حتى يبداو يحماروا. ومن بعد نزيد السكر باش يتكراميليزا. كي تشوفوا لي بانان طابوا من زوج جهات، عملوا شويه تاع الليم. بون انا ما فيلمتش لا بارتي تاع الليم. فوالا بهاد لا فاصون. هادي باش تديكوري ولا لو بلات تاعكم. نجمو ما تعملوهمش، سي با اوبليجي. فوالا دوك نزيد السكر تخليوه هي يتكراميليزا. ومن بعد نديكوري بلوتو. من بعد نبدا نطيف في لي بانكيك تاعي باسكو يكونوا ريحوا. قلت لكم خليهم واحد 30 مينوت يريحوا. نطيبهم ومن بعد شوفوا معايا لا سويت تاع لا فيديو.
هذه هي لا غوسيت، جيسبر عجبتكم. ما تنساوش تابوني ما شين يوتيوب، ما تنساوش تعملوا لي جيم في لا فيديو، ولا عندكم كاش كاسيون خلوها لي في لي كومونتير. بون في لافار في لا بار دانفو دوك نخلي لكم لو لين تاع ما باج فيسبوك وما باج انستغرام. تهلاو في راسكم، وتلاقى في رسالة جديدة ان شاء الله. بسلامة.